بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باسم شيخ القلة والقلة وسلم كافة نرحب فيكم ونقول حياكم الله، ونبارك العبد العزيز ونتمنى له التوفيق. أشقر الجنحان من عصر فالعليا يحوم، ويوم شاف الجول بين الثريا والثرى وقف جنحانه وحول مخاليب السهوم، ودمت الجزلة من الجول والباقي سرى. أشقر الجنحان من عصر فالعليا يحوم، ويوم شاف الجول بين الثريا والثرى وقف جنحانه وحول مخاليب السهوم، ودمت الجزلة من الجول والباقي سرى. ولا بعد ذا الليل ليل ولا ذا اليوم يوم، الحمية دمها وسط شرياني جرى، والقيل يعز ربعه اللي جات اللزوم، علم اللي ما درى، علم اللي ما درى. والقيل يعز ربعه اللي جات اللزوم، علم اللي ما درى، علم اللي ما درى. وافتخر بسليم وارقى على متن النجوم، وادحر اللي عن حدوده تعدى وافترى. ارتفع واشوم واترك هزيلات العلوم، كان مالي سمع يسمع ولا عين ترى. واكبر الشعار لا جيت يقعد ومخدوم، ما عليه قصور لكن لا يمسك سلاح. واكبر الشعار لا جيت يقعد ومخدوم، ما عليه قصور لكن لا يمسك سلا. وباسم بن زيدان اهلي وارحب بالعموم، شيخ شمل بقيل وبقيل مزبان وذرى، حاتمي الكف من كفه تهل الغيوم، لو يعطي كل الذي لو يعطي كل ما يملكه ما فكر. شجيع الشجيع اللي يقود السرايا في الهجوم، يحتمي ويجندل الخصم ويرد البرا. واثني الترحيب بس ما قويين العزوم، عزوة تحكم وتقدم ولا ترجع ورا. واثني الترحيب بس ما قويين العزوم، عزوة تحكم وتقدم ولا ترجع ورا. ذكرهم لا حلقة لو مطاليق القروم، والنعم ويحضيض مشايخ ومرى. المكانة ما خذوها بتقليل الخشوم، واشداد اشدادهم ما لهم فيه خشرة. من على الجدان ثابت ومبني ومحكوم، منزل معمور ما فيه بيع ومشترى. الكريمين الشجيعين وافين السلوم، طيبهم بين المخاليق سر وجهرة. يكرمون الضيف والجار مكرم ومحشوم، ولا يجي منهم على الناس تقصير وزرع. وقسمهم من يوم كانوا من كبار القسوم، ومن قراسيرة شيوخ العرب عنهم قرى. ومنهم اللي لا نصيته طرد عنك الهموم، كل مطر رجل طيب على بالي طرى. ومنهم اللي لا نصيته طرد عنك الهموم، كل مطر ورجل طيب على بالي طرى. شيخ ما هو من شيوخ المشالح والختوم، ما توفيها القصايد ولا مدح شعرا. شيخ فعله ولا يلحق المطنوخ لوم، ذاك ابو ياسر وفعله عن المدح اكبر. شيخ فعله ولا يلحق المطنوخ لوم، ذاك ابو ياسر وفعله عن المدح اكبر. قاسي قلبه لكنه على ربعه رحوم، لا بسط كفه على جرح ابن عمه برا. قاسي قلبه لكنه على ربعه رحوم، لا بسط كفه على جرح ابن عمه برا. يدمح الغلطة ويسمح ومن طبعه كتوم، والضعيف اللي بحثت تفيح وانفرع. جعل يفدونه ردين الأنفس والرخوم، شلة ما ينفعونك فالنهار الأبشرة. وانت يا ابن سعيد جعلك على الدنيا تدوم، وابعده عن كل مكروه يا رب الورى. جيت حفلك يا ابن عمي وانا كنت معزوم، مير مثلي لو تعذر لا يمكن يعذر. والصلاة ختام والقاه بالمسك مختوم للرسول اللي بدا بالرسالة من حرام. سلام.